بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط المستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون جعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وفغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أنذرتهم أم لم لتنذرهم لا يؤمنون الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفعه عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم قرآن پاک چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں۔ انشاءاللہ آج ہم سیکھیں گے سورۃ الناس مدنیت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح رأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدك ربك واستغفره إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمدك ربك واستغفره بالله من الشيطان الرجيم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الکافرون۔ آج ہم سیکھیں گے، میں گزارش ہوں قرآن پاک چینل کو سبسکرائب کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انتم عابدون ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين قل يا الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم
أعبد لكم دينكم